بالنسبه بقى لليوزر اكسس رايت مانجمنت، الموديول ده جوه الابلكيشن انيبلمنت بلاتفورم المفروض يكون فيه ايه؟ لازم يكون في طريقه اعرف بيها اليوزرز بتوعي واقسمهم لجروبس، سواء كانوا يوزرز دول اكسترنال يوزرز بره المؤسسه في الكيس بتاعه البيزنس تو كونسيومر، او جروبس اوف يوزرز جوه المؤسسه في الكيس بتاعه البيزنس تو بيزنس. فاعرف شويه يوزرز واقول دول مهندسين الصيانه، واعرف شويه يوزرز تانيين واقول دول الناس بتوع السيلز، واعرف شويه يوزرز تانيين مثلا واقول دول بتوع الفاينانس، وادي لكل يوزر، كل جروب اوف يوزرز اكسس رايت على ابلكيشن. فاقول بتوع مهندسين الصيانه اديهم اكسس رايت على الابلكيشن بتاع الالارم، لكن الناس بتوع الفاينانس ممكن اديهم اكسس على ابلكيشن بيجز بتوري الداتا بتاعت فيرتشوال سنسورز اللي بتحسب المبيعات بتاعه الديفايسز بتاعتنا، بتاعت مثلا يوتيليتي كومباني بتاعت الميه، شركه الميه عايزه تحاسب الاند يوزرز بتوعها بكام متر مكعب خدوه استهلكوه. فيبقى الناس بتوع الفاينانس هنديهم اكسس على فيرتشوال سنسورز بتحسب كام متر مكعب مضروبين في سعر المتر، فيبقى عندهم فيو على سنسور بيوريهم كل يوم احنا بايعين ميه بقد ايه، فيبقوا عارفين ان باي اند اوف البيريود دي، في اخر الشهر ده احنا متوقعين انكم للاورجنايزيشن بتاعتنا يساوي كذا مليون جنيه. صحيح دي فيرتشوال سنسورز حسبت مبيعات، اكيد ما فيش سنسور بيحسب مبيعات، بس حسبناها بالفيرتشوال سنسورز دي. طيب فيبقى هنا الاكسس رايت بتاعه الفاينانس ملهاش علاقه بالاكسس رايت بتاع الصيانه. بتاع الفاينانس عايز يشوف هو باع بكام ان توتال، وممكن يطلع فاتوره لكاستمر معين الفاتوره بتاعته في الشهر قد ايه. بتاع الصيانه مش من حقه يشوف انا استهلكت ميه بقد ايه. نفس الكلام في اي يوتيليتي في الغاز او الكهرباء او خلافه. فيبقى هنا الاكسس رايتس لازم تكون لكل جروب ديفرنت اكسس رايت على ديفرنت ابلكيشن. وكمان مش بس على الابلكيشن ليفل، الاكسس رايت على الديفايس والداتا بتاعه الديفايس. ولازم الموديول ده يسمح لي اني اد يوزرز جداد واد جروب اوف يوزرز جديده، والجروب اوف يوزرز دي اديها اكسس على ديفايس معينه او ديفايس جديده، واديها اكسس الجروب اوف يوزرز دي اديها اكسس على ابلكيشن معين، وفي اي وقت اختار ان اليوزر ده ساب المؤسسه فاطلعه من الجروب، او اتنقل من الاداره دي لاداره تانية فانقله من الجروب دي لجروب تانية. وطبعا طالما الابلكيشن انيبلمنت بلاتفورم ده لازم هيطلع ابلكيشنز كلاود بيزد زي ما احنا اتفقنا قبل كده، يبقى ممكن اهوست عليه ابلكيشنز بتاعه كاستمرز مختلفه. فهوست عليه ابلكيشن بتاع شركه الكهرباء بكل اليوزرز بتوع شركه الكهرباء بالجروبس بتاعتهم، وهوست عليه ابلكيشن بتاع شركه الميه بكل اليوزرز بتوع شركه الميه. طب هفرق ازاي بين اليوزرز دي واليوزرز دي؟ فلازم يكون البلاتفورم هنا بيسبورت الفانكشناليتي اللي بنقول عليها مالتي تيننت، فاعرف فيه الاورجنايزيشن ان دي شركه الكهرباء وتحتها جروب اوف يوزرز، عدد الجروبس فاينانس وادمنستريشن وناس بتوع سبورت ومهندسين صيانه، واعرف اليوزرز اللي جواهم، وفي نفس الوقت اعرف اورجنايزيشن جديده جوه نفس البلاتفورم اقول عليها دي شركه الغاز وفيها الجروبس دي وفيها اليوزرز دي. وكل يوزر من اي مؤسسه من دول لما يلوجن يلاقي البلاتفورم من نفسه بيقدر يتعرف عليه ويكتشف هو اليوزر ده بيبلونج تو ويتش اورجانيزيشن، يكتشف ان هو بتاع شركه الميه ولا بتاع شركه الغاز، وبعدين يفيريفاي اليوزر ده من حقه يشوف الابلكيشن ده من شركه الميه، وبعدين يفيريفاي ان اليوزر ده من حقه في شركه الميه يشوف الابلكيشن ده، ومن حقه كمان يشوف الداتا بتاعه الديفايس دي. بكده يبقى احنا اتكلمنا عن الاكسس رايت مانجمنت ناحيه اليوزرز، لكن ما ننساش الابلكيشن ديفلوبرز، وان احنا هنعرف جروب اوف ابلكيشن ديفلوبرز وهنديهم اكسس على البروجكت يعملوا فيه كاستمايزيشن ويعملوا فيه تشينجز. كده احنا غطينا كل الفيتشرز اللي المفروض نتوقعها في الموديول بتاع اليوزر اكسس رايت مانجمنت، ونتنقل لموديول تاني في الفيديو اللي جاي.